هنتكلم عن حاجه اسمها السيرفر اكشن. لو جبنا كده صوره السيرفر اكشن من هنا عشان بس نفهمه بشكل اسرع بشكل عملي وبشكل حلو جدا. السيرفر اكشن تعالى ناخده كده، ناخد الصوره الجميله دي، الصوره الحلوه دي. السيرفر اكشن بكل اختصار، انا عندي اللمبه اللي انت شايفها قدامي دي، اللمبه اللي انا شايفها قدامي دي. فاللمبه اللي انا شايفها قدامي دي بتنور ازاي؟ بتنور لما ادوس على الزرار ده. تقفل امتى؟ لما اطلع الزرار لفوق. بتفتح امتى؟ لما انزل الزرار لتحت. جميل جدا ومفهوم وحلو فوق ما انا اتصور، وانت تتصور كمان يا عم زياد. طب فين المشكله؟ هو مفيش مشكله، هو في حاجه حلوه جدا، ان احنا لما كنا بنعمل برياكت، لما جينا استخدمنا الزود كحاجه بنهندل بيها الدنيا بتاعتنا، كان في مشكله ان الكلاينت سايد بيبعت للسيرفر سايد بتاعي، اللي هو مثلا نفترض ان هو لارافيل، انا كنت شغال بلارافيل، شغال بنود جي اس، شغال بي شغال باي حاجه. فالكلاينت سايد لسه بيبعت للسيرفر سايد ريندرنج، والسيرفر سايد ريندرنج يرد عليا واعرضها. فده بيحصل في 4 عمليات. عايزك تتخيل ان نيكد جي اس حلت لنا الموضوع ده كله. لو انت بتستخدم قاعده بيانات زي سوبر بيز او بوستجري مع نيكد جي اس على طول، نفترض ان احنا بنستخدم سوبر بيز، كل اللي بيحصل ايه؟ نيكد جي اس تبعت سيرفر سايد، انت بتحدد ان الفورم ده مش باليوز كلاينت. احنا تعرضنا لمفهوم اليوز كلاينت كتير جدا لما شفنا الفرق بين السيرفر والكلاينت سايد ريندرنج. احنا مش بنيوز هنا كلاينت، فاصبح ان ده كومبوننت سيرفر ريندرنج. فالسيرفر ريندرنج هيتعامل مع الداتابيز على طول. فاحنا حلينا بدل ما كنا بنعمل في 4 عمليات، بقت عمليه واحده حرفيا. ده بكل اختصار اللي نيكست وفرته لنا في موضوع السيرفر اكشن. السيرفر اكشن دي حاجه عظيمه، وهنتعرض ليها ان شاء الله تعالى في الفيديو الجاي كتير جدا، وهنفهم فيها مفاهيم كتير جدا. فلو ما جبتش كوبايه القهوه بتاعتك، هات كوبايه القهوه بتاعتك عشان الفيديو اللي جاي مهم جدا.